Est-ce que كان على بالكم باللي كي تروحوا تقضيو من supérette تقدروا تربحوا iPhone، Play 5، des voyages يديباسيو 40 مليون مع Air Flyer؟ اليوم جبت لكم واحد العفسه، l'application بزاف شابه واسمها application ديال تمتم. تيليشارجيوها من Play Store ولا من App Store. كي تيليشارجيو هاد l'application انتم قادين les supérettes ديالكم. انا رحت قضيت القضيان اللي كان خاصني، شريت هذا افري ايزيس، صوالح اللي كانوا خاصيني، هذاك biscuit ماكسون باش نستعملو في التحليات ديالي. ticket caisse بالكو ترميوه، هذا هو الاهم واللي حنا نهضروا عليه. هذاك ticket caisse كي تدخلوا لعندكم la cuisine، كي تدخلوا للدار، اسكانيو هذاك ال ticket caisse، زعما les achats اللي شريتوهم هما قد ما يكونوا les achats قد ما يكونوا la marge تكون كبيره. شريت الحليب، شريت هذا البسكوي ماكسون، داير واحد ال jeu هو اللي تربحوا به هاد الهدايا. قبل ما تروحوا تشريو نتوما ب supérette، ادخلوا فيريفيو في l'application، شوفوا les produits راهم حاطينهم باش هكا تدو une marge، كل وحده عندها bénéfice تاعها شحال فيها هكذايا. دوك انا كي دخلت سكانيت هذاك ticket caisse، بعثوا لهم، ربحت 33 دينار. دوك à chaque fois نروح لل supérette نربح دراهم، à chaque fois نربح ال supérette نربح دراهم. هذوك دراهم كاين طمولي، نقدر نخلص بهم الغاز، نقدر نخلص بهم électricité، نفليكسي بهم ولا ندير des achats مع هنايا من l'application تمتم مع les magasins ولا مع les supérettes اللي يكونوا معاهم هما. les supérettes تدخلوا لعنده قولوا له عطينا ticket caisse، disponible 58 ولاية. على كل حال ادخلوا صوروا ال ticket caisse ولا اسكانيو ال ticket caisse تاعكم، ابعتوه لهم هنايا وطموا هذوك دراهم. à chaque fois واش ديروا بهم؟ دائما نقول لكم ما تمتم كل ما تشري تربح.